عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير هانيين؟ ايوا واش راكم مبروكه وبطولة العمر ان شاء الله. وكل واحد باش ما نتمنى كاع المتتبعين تاعو على القناه ديالي اللي متبعين معايا، كنتمنى لكم عيد مبارك سعيد. يعني اليوم انا هنا في هذه البلاصه هذه اللي هي البلاد فين كبرنا وفين دوزنا الطفوله ديالنا، يعني هي هذه. وقلنا علاش لا ما نشاركهاش معكم كاملين باش تشوفوا ان شاء الله طبيعه البلاد. خليكم